يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، محمية جاوة عسلي والمنيوم، عسلي والمنيوم، تقريبا 13 زوج المنيوم، وتقريبا هم 13، 15، 15 زوج عسلي. شباب، نبيع شلع، يعني الالمنيوم، اللي يريد الالمنيوم ياخذهن شلع، واللي يريد العسلي ياخذهن شلع. محمية امانة الله، كلهن عراقيات، وهسه راح اشوفكم انتاجهن. ورس واحد، كلهن رس واحد. اللي يريد العسلي ياخذه كله، اللي يريد الالمنيوم ياخذه كله، يعني ما نطلع زوج من العسلي زوج من الالمنيوم، ما نطلع الا شلع. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. هاي الطيور صحة ونظافة وريش كامل، ما بيهم طير مهلس، تقاسيمهن حلوة، والتصوير ظالمهن شباب، اللي يجي يشوف بالحقيقة أحلى. وهسه راح آخذ لكم فرة على أعشاشهن، تشوفون استوى بدأ الموسم، نشوف إذا أكو بيض، إذا أكو فرخات، حتى تتأكدون منهن عراقيات 100%. شباب، شوفوا هنا هاي بيض، هسه اشوفكم الورق. هنا هم اكو بيض، هنا هم بيض، والبيض لاحق، وهنا هم بيض. طبعا اللي يريد يجي يفحص البيض وحده وحده. شباب، هاي افراخ، شوفوا ما شاء الله بعدهن صغار. شباب، هنا هم اكو افراخ صغار، شوفوهن. هنا اكو بيض هم شباب، شوفوا. شوفوا شباب، هاي هم بيض هنا. هاي شباب الطيور قدامكم، بالعافية على ياخذهن. شفتوا انتاجهن، شفتوا بيضهن، شفتوا فرخاتهن، طيور ما تتعب، بس حتى الحلال نبيعهن، حتى الحلال تشيلهن وياهن. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، الرقم والتفاصيل بالوصف.